منو يحب يهني ويبارك من عندكم؟ كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بخير. انتم بألف خير. تحب تقدم تهنئة بمناسبة العيد؟ اي، احب اهني اهلي واحب اهني شعب العراق العظيم، واحب اهني العراقية على التصوير المبادره. الله يخليك. فرحانين ان شاء الله بالعيد؟ ان شاء الله فرحانين وفرحانين الشعب العراقي. ان شاء الله يدوم الفرح علينا. متواصلين وياكم مشاهدينا ويا فرقه المربعات البغداديه. ها عيني، بشرني، اريد فد كلام حلو بعد اقوى. يلا. اهلك وين؟ اهلك وين يا بنيه تدليني؟ واهلك وين بنيه تدليني؟ واهلك وين؟ واهلك وين؟ اهلك وين؟ قولي لي يا حبابة، اهلك وين؟ قولي لي يا حبابة، لا تخليني كل شارع ادق بابه. شن هو الكذب؟ شن هو اسبابه؟ شن هو الكذب؟ شن هو اسبابه؟ دليني بيتك لا تعذبيني، واهلك وين يا بنية دليني؟ واهلك، واهلك وين؟ مدى اسمع يا بنية. قالت للصدق اني من باب الشيخ، قالت للصدق اني من باب الشيخ، هالسنة يا ولفي ساكنة بصليخ. حبيتك انا خلي شادين تاريخ، حبيتك انا خلي شادين تاريخ، وانا شقد حلو يا بنية تدريني، واهلي شوية يا بنية تدريني، واهلي شوية يا بنية تدريني، واهلي شوية، واهلي شوية. ما شاء الله، ما شاء الله عليكم على هذه الكلمات الحلوة وعاشت ايدكم. مشاهدينا مستمرين وياكم نهني ونبارك للشباب الحلوين والعوائل العراقية. كل عام وانتم بخير اجمعين، كل عام وانتم بخير. شلونكم عيني؟ اسم حضرتك؟ مضر عماد. مضر، شلونك ويا العيد؟ والله بخير من الله الحمد لله، وهذا العيد يعني احسن من ذاك العيد، خير من الله، وكل عام والشعب العراقي بالف خير الحمد لله، وان شاء الله تدوم هاي الفرحة لكل العراقيين. مضر، شو رايك بهذه الاحتفالية البسيطة؟ والله الاحتفالية يعني ما اعرف اعبر فيها، احتفالية يعني كنا ما نتوقعها، خير من الله الحمد لله. الحمد لله والشكر. كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بخير.